ابو نايم يا حاج. قلنا بس راح على ورشه. مصر جت. مصر. مصر دي؟ ايوه مصر. فين مصر؟ اهي. دي مصر دي؟ ايوه تعال من هنا يا ابو الباب ده. حاضر. على وين؟ ايه؟ شكرا يا بابا. تعال من هنا الباب ده. حاضر. كله نزل ولا ايه؟ جاي على وش على وش. السائق بتلوزة انت ما بتردش عليا ليه يا بتلوزة؟ اولا انا ما اسميش بت، ثانيا انا اسمي عزيز، وزباين السائع بيقولوا لي يا وزه، وموظفين السكه الحديد بيقولوا لي يا عزيز عين. انت بقى جاي تعمل ايه هنا؟ اسمعيني بس، اسمعيني يا لوزة. امشي من قدام السعادي لا الم عليك الناس. يلا امشي، انت عايز ايه مني؟ مش قادر على بعادك يا لوزة. اديني حاجة ساعة عشان اطفي النار اللي فيها. مفيش حاجه ساعه، ويلا حل عن دماغي دلوقتي السعادي. يلا امشي. عنك يا بلديان، عنك انا هساعدك. عنك شكرين. على ايه بس؟ ده احنا اخوات. لا معلش، مش احنا دلوقتي في مصر؟ ايوه هنا مصر. هنا اهو، هنا قدامك. هنخرج من انهي حته بقى؟ الباب اللي قدامك هناك على طول ده. ايه يا بلديات، رايح على فين؟ انا عايز اخرج من هنا اروح الجلعه. عايز تركب تاكسي ولا ترماي؟ والتاكسي بكام؟ التاكسي ب2 جنيه، لكن اذا قابلك سواق رزيل هياخد منك 5 جنيه. ليه 5 جنيه وانا مسافر بلاد بره؟ خلاص خد لك ترماي ارخص ب5 ساغ بس. يروح الجلعه؟ طبعا يروح، السكه من هنا اهو. طيب استنى يا بلديات. السلام عليكم. ايه هتسوق مني ورايح على فين؟ طلع اللي معاك. انا معيش حاجه يا حبيبتي. ايه هتوكلني الاوانطه؟ طلع يا واد، انا شايفاك وانت بتسرق. اسرق وانا ما بعرفش عنك يا جميل. تبقى سرقته يا حلو. طلع اللي معاك ولا هندهلك البوليس. لا بوليس على ايه؟ لا ولا بوليس ولا حاجه. استني اهو بالنص يا جميل. هاتش يا حرامي يا ضلالي. حد الله ما بيني وما بين الحرام ده، انا هرجعها لصاحبها. يا غريب غريب غريب. سلامة ولد عمي. ساكن هنا؟ ايوه ساكن هناك في مصر. مين ما يعرفش عم سلامة؟ بالأمارة بيشتغل فكهاني هو. أيوة بيبيع موز وبرتقال ايوه برتقال وبلح. فين سلامة؟ ساكن في البيت اهو في آخر دور على السطح. يا سلامة ما تسيب الشيل بتاعتك دي يا عم وانا احرسها. تحرسها لي؟ يا سلام، في ناس ولاد حلال والله. قريبة؟ اخويا. طب خلي بالك منها تنزيم. ما تخافش. انا دقيقة ونازل. خلي بالي منك. خد السمك باك بتاعي. السمك باك اللي شكرين قوي. سلامة دكتور. ايه ده؟ ده هنا؟ ولا ايه ده؟ فين سلامة؟ مفيش حد ساكن هنا. فين سلامة؟ قال ابعد يا سيب المرتبة والقفص. خليه.
عقول فين الولاد اللي كانوا هنا؟ الولد فين يا العفش بتاعك فين؟ كانوا هنا الولاد الصغيرين خدوا العفش. اروح فين واجي منين؟ خرب بيتي. لاني غريب والغريب اعمى لو كان اهو فين هذا العفش بتاعي انا؟ فين المرتب والعفش؟ اخوك اللي خدهم يا خرب بيتي. اروح فين واجي منين يا اخوانا؟ كان كده سلامه عفش اتسرق. قشطوني ولاد مصر. مالك يا عم؟ قشطوني ولاد مصر قشطوني. قشطوك ازاي يعني؟ قشطوني خدوا المرتبه والسبت باك. السبت باك انا كنت معلقه. الجراند باك اللي كنت شايله سبت. قشطوني ولاد مصر. طيب سلامة ده بيشتغل ايه؟ ولد عمي سلام. بيشتغل ايه؟ هو قالوا لي انا طلعت فوق ونزلت خد العفش بتاعي. هنا قلت لهم فكهاني في سوق الخضار. قالوا لي فوق. على بال ما طلعت فوق ما لقيتش العفش بتاعي. سلامة ده بيشتغل ايه؟ فكهاني في سوق الخضار. فكهاني. ايه؟ ايوه. الناس الفكهانيين اللي هنا دول بيوتهم وقعت. ايوه فين؟ وقعت. قاعدين تحت البيوت يعني ولا فين؟ لا الناس اللي بيوتها بتقع في مصر بيروحوا القرافه، يا يعيشوا هناك يا يندفنوا هناك، روح دور عليه هناك. إن بلدنا الخضرة الحلوة تطرح دم. ولا فيه ناس في بلدنا تشيل الهم. يا ما قلتيلي بلاش يا ضنايا خروج الليل. عايزين ناكل يا عم. غريبة مش من هنا، غلبانة طول الليل تدندن في كلام كبير قوي. من يوم ما حطت رجلها هنا ومحدش عارف عنها حاجة. ايه الدنيا مليانة أسرار يا ست سكينة. غريب مش من البلد دي. دموع راجل طيب من أصل طيب جرى عليه الزمن. ما تعيطش يا غريب، ما تعيطش. اقعد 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 اقعد. منين يا غريب؟ من سوهاج. أحسن ناس، بلد سيدي العارف بالله. عرفت كيف؟ عشت فيها كتير، ناسها كرام، وبدل انت منها تبقى كريم ومن بيت كريم، والكريم لا يضام. وانت تعمل ايه هناك؟ كنت بضحك الناس. كيف يعني؟ كنت بشتغل مشخصاتي في سيرك. ايوه سبته ليه؟ لا دي حكاية طويلة ياما هتسمعها مني. يا وانت هتعمل ايه دلوقتي يعني؟ انت ما بتشوفش افلام السيما؟ لا ما في بلدنا ما في السيما، انما فيها تلفزيونات اشكال والوان. يعني بتشوف التلفزيون؟ ايوه. انا بقى اسماعيل باشا. ويطلع ايه ده؟ خديوي مصر يا غريب. هو بيشغل فين يعني؟ بمثل جميع عظماء مصر، محمد علي، خديوي اسماعيل، مصطفى كامل، محمد فريد، سعد زغلول. ابا سعد زغلول؟ طب وكيف تنام على الارض؟ دي تمثيل في تمثيل، اكل عيش يعني، انما حياتي الحقيقيه هنا اهو. اسمك ايه؟ اسمي وحيد الوحش. ابا الوحش مره واحده. ودول هيمثلوا معاك؟ لا يمثلوا ايه؟ دي ست سكينة اللي جنبنا هنا، عندها 4 عيال. هيمثلوا معاك؟ يا عم دي بتجري عليهم. ده بقى عاشور بيبيع دبابيس ومشاط وفلايات في الطرمات. وده اهو حسن لكتع زبال. هيمثل معاك برضه؟ يمثل ايه؟ ده زبال بيلم الزبالة من البيوت. انما حكايتك ايه يا غريب؟ أنا جاي أشتغل وأدور على سلامة ولد خالتي يشوف لي شغل. مفيش شغل في بلدكم؟ في كتير ياما، مش لاقيين أنفار. النفر وصل 5 جنيه في النهار. 5 جنيه؟ أمال إيه اللي جابك؟ أنا جيت في القطر. مش قصدي، جاي تعمل إيه هنا؟ اللي جابني البيوت. بيوت إيه؟ البيوت اللي هتتبنى بالطوب الأحمر وتتسجل في المسلح، ورجيهات والمسجلات، رجيهات، دولارات والريالات، العملة الصعبة والبلطو، خرطوشة السجاير التخينة دي. انت بتتكلم بالالغاز، انا مش فاهم منك حاجة. افهمك، الرجالة في بلادنا سابوا الارض والمواشي وسافروا بلاد بره عشان يجيبوا دولارات وريالات، عملة صعبة.
طب وانت مالك ومال ده كله؟ ما هو ده السبب اللي جابني هنا. الراجل اللي زي في بلدنا لو ما سافرش سفريه زي دي وجاب عمله صعبه الكبار بيستنقصوه. امي قالت لي يا عبده احنا عايزين نبني بيتنا بالطوب الاحمر زي بقيه الخال، وعشان اخلي راسها مرفوعه في وسط الناس جيت هنا. طب هنا بقى لا في دولارات ولا دينارات ولا عمله صعبه. يوم انا جاي اشتغل علشان الم حق البيزه، بيقولوا واصل ثمنها الوقت 3000 جنيه. 3000 جنيه؟ كان نفسي اشتغل ليل نهار والمهم، لكن يظهر ده مش هيحصل. ومش هيحصل ليه؟ سرقوني اول ما طبيت المحطه، ماني فجري، والمثل بيقول قليل البخت يلقى العظم في الكرش، ولقيته. فين الأجرة يا سكينة؟ النهارده السوق كان نايم يا معلم، حتى مش لاقيه لقمه اوكلها للولاد. شوف يا معلم، ما معيش يا معلم. يعني إيه؟ عايزة تنامي بلوشي في التكية؟ قومي يلا خدي عزالك وريني عند التافه. لا يا معلم، لا، ده انا ما صدقت الاقي حته تطويني انا والولاد. خد هاتي كتكل بلاوي. حر ونار في جتتك. فين الأجرة هات؟ وانت؟ السوق مضروبه معلم ومفيش فلوس. يعني ايه مضروب مفيش فلوس يا؟ في اوعى اقول في داهيه. فيها معلم يا امير. فريده يا معلم. وانت مش شايفني ولا ايه؟ انا مع اسماعيل باشا. اسماعيل باشا مين يا ابني؟ ده صايع. طول بالك بس يا معلم، اللي ما يعرفك يجالك اديله فريزه. ما انا قلت لك انسرقت. ايوه صحيح. انت فاكرني كرودي ولا ايه؟ يا تدفع توريني عرض كتافك. ما معيش، سرقوني. يعني ايه ما معكش؟ انت فاكرها فته وكاله من غير بواب؟ ايه ده مكان ربنا، الناس جاياه وانا زي اللي جوا ده، بس هو جوا وانا بره. انت هتتلخبط بقى. قوم يا ضرير نفسك. طول بالك بس يا معلم. اسكت انت. طيب قوم يا هتدفع ولا مش هتدفع؟ لا، الاغراب ما يتضربوش، الاغراب ليهم حمايه، وتاني مره ما ترفعش ايدك عليه، انت فاهم ولا لا؟ وبطل بقى الفتوانه اللي انت فيها دي، ربنا يهدك يا اخي. انا هسيبك المره دي عشان خاطر عزيزه، لكن المره الجايه هتدفع والطقطقين ورجلك فوق رقبتك. هجيب لك عزيزي، خاف مني. ايه ده؟ هو انت؟ الله، انت تعرفي يا ست عزيزه؟ دنيا مغلباه، النهارده الواد المظ اصطاده في المحطه وسرق محفظته، لكن اهي وحياتك خدتها منه. برافو عليك. يا غريب. ايوه صح. خد بالك من نفسك. ما لقيتيش المرتبه والثبات. مش عايز اي حاجه تانية؟ لو عوزت حاجه يا غريب نادي بس عليا بصوت عالي، قول يا عزيز عيني، هتلاقيني عندك على طول. يا عزيز عيني وانا نفسي اروح بلدي. ست راجل صحيح ولا كل الرجاله. ده باين نفضوها. شوف هنا كان فيها فرايز كتير. هي الحمد لله الحمد لله. اصل عزيزه دي بنت جدعه قوي. اصل عزيزه دي بنت جدعه قوي. نيوبا جت هنا ولا ناحيتنا ولا ناحيتها، حد لو جه ناحيتنا ولا ناحيتها تاكل. احنا طول عمرنا غريبه برضه. احنا طول عمرنا في الدنيا غريب. انت غريب. محدش عارف جاي في الدنيا دي ليه. محدش عارف جاي في الدنيا دي ليه. وانا عارف رايح فين، وانا عارف رايح فين. انت مين؟ انا عبده. يوه، هو انت؟ وايه بقى اللي جابك هنا يا غريب؟ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. انت ايه؟ انس ولا جن؟ ما جن الا بني ادم يا غريب. ست عزيزه. انا عبده.
ويعني خلاص يا سي عبده ما لقيتش غير الماسوره بتاعتي وتيجي تقعد فيها؟ غصب عني يا ست عزيزة، أنا جريت من الزعبيب لقيت الماسورة دي قدامي. طب ما تأخذنيش يعني، اتفضل كده من غير ما ترود وسيبني في حالي. حاضر حاضر همشي، بس لما الزعبيب تهدى. حاضر همشي. لكن قولي لي يا ست عزيزة، في ناس تعيش كده في مواسير؟ مش أحسن من اللي عايشين في الطن؟ ايوه عندك حق. عندك حق. انت منين؟ أنا؟ ما تفكرنيش يا سي عبده. أنا من بلد جوه الصعيد الجواني. بلدنا هناك بعيدة بعيدة أوي، اسمها الدب. طول النهار ما نسمعش فيها غير صوت حاجة واحدة بس. يا ماما ما تخافيش يا بنيتي، طول عمرنا واحنا صغار بنسمع صوت الخطر. يا رب يسترك يا رب. الحاجة يا باي، الحاجة يا باي، قتلوك قتلوك يا عزيزة، يا خسارتك يا راجل. أبوي قتلوه يا ماي، قتلوك قتلوك يا ولد. يا ما قلت لك يا سمندي ما تخرجش الصبحيات. يا ما قلت لك، يا ما قلت لك طلعنا الخضرة الحلوة عم تطرح دم، ما سمعتش كلامي. عزيزة ادخلي المنظر. مالك شايله الطين على راسك ليه يا زهيرة؟ شمندي مات يا جابر وما شفش الطين عليه، ده راجل يا ولد ابوي. شمندي ما ماتش يا زهيرة. ما ماتش؟ كيف ده؟ دم شمندي لا يعفن ولا يسوس. مش عاوز اسمع صراخ لا منك ولا من بنتك. كيف ما صرخش عليه؟ ده رجلنا يا جابر. لما روحه تهدى هنبدل الصوات بزغاريط. أباي زغاريط؟ كيف ده؟ لما ناخد بالطار. ومين هياخد بطار؟ احنا التنين ولا يا انا بقول لك شمندي ما خلفش ولد يا زهيرة، لكن ما حدش هيبرد ناره غيرنا. همام وتمام وعتمان لازم يتقتلوا. انا هبيع ارض شمندي واجر 2 ولا 3 هياخدوا بطاره. بكره هبعت لك الهواري ولد عمك بعيل الارض اللي شرق الترعه، واللي يديهولك اخديه. عزيزة هقول لك حاجة. ما تقوليش حاجة يا ماي، أنا سمعت كل حاجة، لكن أرضك ما تبيعيهاش. كيف نعيش؟ ما حدش ده من العمر. لكن يا بنيتي ترى ابوكي. ترى ابوي؟ أنا اللي هاخد ترى ابوي، أنا اللي هخليه ينام مرتاح، هخلي البلد كلتها تقول شمندي ما ماتش، شمندي خلف راجل يا ماي. عزيزة بنيت بنيت. ما تبكيش يا ماي، ما تبكيش، ما تقطعيش في قلبي أكتر من كده. لكن عز أبوي مش هيتاخد إلا لما أقتل همام وتمام وعتمان. وقتها هنفتح المنادر ونطلق الرصاص والبلد كلتها تقول
شمندي خلف يا ماي، هروح وراهم كل حته. خالي حيفرح بعد ما اقتل همام وتمام وعتمان، وحيطلق الرصاص من فرحته، وانتي حتطلق الزغاريد. أماي أنا حامشي. لا خليك لبكره. أنا هاي هقول لك نصيحة، تخرجيش بالليل. أديك شايفة بلدنا الحلوة والخضرة هبتطرح دم، وكل ناسها عايشين في هم. ما تخرجيش، خليك لبكره يا بنيتي. بنيتي خدي بالك من الذهبات اللي معاكي، ولما تحتاجي بيعي منهم. ما تخافيش يا امي. خدي بالك من نفسك يا امي، وانت يا بنيتي. فضلت شهور طويلة في مصر، ما خدتش بتار ابوي، ولسه دمه ما بردش. كويس. احنا الاتنين جايين من الصعيد الجواني، لكن كل واحد له طريق. يعني جاي مصر عشان اطلع الباسبورت واسافر بلاد برا وارجع ابني بيت من الطوب الاحمر واتجوز. وانت جاي مصر عشان تقتلي، لكن يظهر انا لا هبني البيت من الطوب الاحمر ولا انت هتقتلي. دنيا غرورة عايشة في ماسورة. انت بتتكلم بالامثال زي سيدي مهران زمان. ايوه الزمن علمني وهيعلمني. سعادته ايه؟ الزعبيب هديت خلاص، يعني اتفضل كده. يا انا فاهم. انا همشي. سلام. بس عايز اقول لك حاجة يا بنت عمي، انا رجبت سدادة في اي خدمة. بالسلام يا عزيز عيني، انا بدي اروح بلدي. نشاطين كل نشاطون ولاد مصر سرقوا المرتبة والقفص، وانا هدور على ولد عمي سلامة في القلعة. طب المهم لقيت ولد عمك ده ولا لا؟ ما لقيتوش. ليه؟ هو انت ما معكش عنوانه؟ هما قالوا لي ساكن في مصر في القلعة. في القلعة؟ ما القلعة دي واسعة قوي. طب هقول لك على حاجة يا غريب، انت احسن حاجة تروح لحد القلعة، وهناك تنادي عليه بصوت عالي وتقول يا سلامة يا سلامة يا ولد عمي، يمكن تلاقيه ويرد عليك. على ايه بيحصل ده؟ طبعا امال ايه، زي العيال التايهة بالظبط. طب ما تيجي معايا نوبة ثواب لحسن يسرقوني انا المرة دي. الا قول لي ولد عمك ده بيشتغل ايه؟ فكهاني بيبيع برتقال وبلح ابريمي وبطيخ. طب ما طبعا الفكهاني ده هيشتغل ايه غير كده يا شاطر؟ لو بيعملوا حاجات تانية. اللي باين عليك انت ابن حلال قوي وطيب زي كده. انت عايزه البسكوت ده؟ لا معلش كله. طب ما يلا بينا. على فين؟ نروح ندور على ولد عمك ده. قلت لي اسمه ايه؟ سلامة. سلامة؟ طب يلا قول وراي. سلامة يا سلامة يا ولد عم عبده يا سلامة. سلامة. عايزه البسكوت ده كمان؟ كده برضه يا اشرف، اقصى عليك. ده انا لبستك وحميتك وعلمتك تهرب مني. ده كان ابويا واخويا وامي. اقصى عليك يا اشرف، اقصى عليك. انا مالك يا سلطان؟ اشرف ضاع. ايه ده؟ مين اشرف ده؟ بيعيط على اشرف. هيمثل معاك ده ولا مين؟ مين اشرف؟ ولده؟ ولدي، القرد بتاعي يبقى ولدي، ده ابني. بنعزف عليا من بعدك يا اشرف.
مين هيحلل الناس عليا يا اخويا؟ خلوا ايه يا ست سكينه؟ الله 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 الله، ايه ده؟ انت بتضحكي على العيال ولا ايه يا ست سكينه؟ اعمل ايه يا وحيد؟ العين بصيره والايد قصيره. ما انت عارف ان السوق نايم اليومين دول. عارف يا ست عارف. خليهم يقوموا ياكلوا معانا. قوموا يا اولاد كلوا معانا. هتعمل ايه يا عم وحيد؟ ما انت عارفه ان احنا لوحدينا كده ونحب الونس. قوموا يا اولاد، الغريب جايب لنا اكل وناكل كلنا مع بعض. قوم تعال تعال يا حلو تعال. خليك يا عم وحيد. اتفضل. خش يا حلو. اكلوا معانا يا غريب. يا مرحب. جو خش تعال خش يا حلو. تعال خد عيش وجبنه وبصل. خد اهو بصله المحب. خد انت فحل وانت فحل الكبير ده وانت فحل هات بصل. يلا يا جماعه يلا بسم الله، جبت لكم كباب معايا. تعيش يا عزيزه. بسم الله الرحمن الرحيم. كباب. بسم الله الرحمن الرحيم. كل يا غريب. يلا بالهنا والشفا كده. انت عشان اشرف لما الاقي اشرف. تصبحوا على خير. خد يا جلال الاكل اللي هاكل. تصبحوا على خير. متشكرين يا عزيزه. ايه الكباب ده كويس؟ حلو يعني؟ طبعا لحمه هبل. لحمه ايه دي؟ لا انا ما احبش اكل السوق. انا اكل جبنه والبصل. خد كلها تخين انت. كل يا جلال كل يا كل حبيبتي. كل يلا اتفضلوا. فين الفلوس يا سكينه؟ يا عشان يكفيكوا شر الجايين. قوم يا فادي انت وهو قوم. النهارده بقى يا معلم انا ما معيش. تعال. لا انت مستني ايه؟ قوم. فين يا حبيبي الفلوس؟ ايوه اخلص اخلص. حاضر يا يلا يا اخوي. حاضر يا سيد. اهو يومين ونص اهو. خد كده تعجبني. الفتوانه هنا ما تجيبش ثمنها. ايوه هوينا بقى. الله بص لي كده ليه؟ بقول لك هوينا. انا مش خدت فلوسك؟ ما تكونش فاكر نفسك في توب صحيح؟ ايه الناس دي؟ الله قوموا قوم يالا. رجاله بناكل الزلط. لازم اقتل همام وتمام وعتمان. ليه تفكري في القتل يا عزيزي؟ دم ابوي مش هيبرد الا لما اقتلهم. لا لازم قلبك يبقى ابيض، ما تبقيش زيهم. هتاخدي ايه لو قتلتيهم؟ زمان سمعت مثل كان دايما خالي جابر يقوله لابوي: خليك صقر يا شمندي لحسن ياكلك الحمام. دلوقتي بس عرفت ليه لازم ابوي كان يبقى صقر. مش عايزين نبص للدنيا وفوق عينينا غشاوة سودة يا بنت عم. الحقد واحد والحب زين. ولا هاشم وحيد يا سلطان. شوف المصيبه اللي حصلت يا اخي. انا وانتوا قاعدين هنا متقرطصين. ايه اللي حصل؟ عزيزه وعبده قاعدين جوه الماسوره عمالين يتكلموا عن الحب وحاجات كتير. انا مش عايز اتكلم بصراحه. معقوله الكلام ده؟ وشرف اشرف ورب اشرف. لا احنا ما نقبلش حاجه زي كده ابدا. اخص عليك يا عزيزه. يا جماعه ما تصلبوش البنايه والولد. الله. ايوه سي وحيد معاه حق. ايه؟ حق ازاي؟ لا ما معاش حق. ما هو احنا ما نقبلش بالوضع ده. ايوه انا معشوق. انا مع سلطان يلا بينا يلا بينا يلا. الحب حلو يا عزيزة. سلم نفسك يا عبد. اخرج بره يا عبده. المكان محاصر من كل حته يا عبد. انا بقول لك اطلع يا عم. اطلع يا عبد. انا اللي بتعملوه. هنعمل ايه؟ انا هخرج لهم. هتقولوا لهم ايه يا عزيزة؟ بقول لك ايه يا عبده، انا لسه كنت بقول لك خليك صقر لاكلك الحمام. ايوه ليها ناس
ده انا ما صدقت لقيت قلبه حنين. ليه؟ يا عبدو انت خايف ولا ايه؟ لا يا عزيزه ما خايفش، انا خايف عليك انت. ما تخافش عليا، انا ما عملتش حاجه غلط، انا هخرج لهم. ايوه هتقول لهم ايه بس؟ انا عارفه الناس دول كويس، انا هوريهم شغلهم. لا يا عزيزه اوعى سيبني. بلاش دي يا عزيزه، استني. انا عارفاهم. انا هخرج لهم، انا هفهمهم بالعقل. بلاش كده عينينا. يا اخوانا افهموني. نفهم ايه؟ ما الحكايه باينه زي الشمس. واحنا طلاطير يا صعيدي. صحيح، يا ما تحت السواهي دواهج. يا اخوانا السلام عليكم. تفكيركم غلط. انا مش وش كده ولا عزيزه وش كده. وبعدين انا انت ايه؟ اتكلم. انا هتجوز عزيزه. مبروك يا عزيزه، مبروك. سلطان ولادات الكلب. ما تعيطش يا عزيزه. ليه عملت كده يا سي عبدو؟ عشان احميكي من الناس واحميكي من نفسي. بس انت لسه ما اشتغلتش، لسه ما عرفتش هتعمل ايه في مصر، هتتجوز ازاي؟ ماني هشتغل وانت معايا. طب امي وخالي جابر لما يعرفوا هيقولوا عليا ايه بس؟ هيفرحوا قوي، هيفرحوا انك اتجوزتي راجل. انا هنزل سوق الخضار وادور على شغل، وهناك هلاقي ناس بلديات كتير هيساعدوني، وان شاء الله هلاقي شغل. ايوه يا سي عبدو بس اسمعي كلامي يا عزيزي، هو ده الصح. إن دامت لغيرك ما وصلت إليك، تجري يا ابن آدم جري الوحوش وبرزقك لم تحوش. إن دامت لغيرك ما وصلت إليك، إن دامت لغيرك ما وصلت إليك، إن دامت لغيرك ما وصلت إليك، يمهل ولا يمهل، يمهل ولا يمهل، يمهل ولا يمهل. خلي الراكب راكب ولا الماشي ماشي، دنيا غرورة. لا بتخلي الراكب راكب ولا الماشي ماشي. 100 مرة قلت لكم الزفت ده شوفوا لكم صرفة معاه. ما قلت لك نتويه ونخلص منه يا مالك. لكن نعمل ايه في قلبك الطيب يا مالك؟ الكلام ده كان زمان لما كنا بنتاوي 100 ما كانش حد بيسأل عليهم، لكن النهارده كلب زي ده لو تويناه هنروح في سين وجيم. محدش فاضي لوجع الدماغ، العيال بقت مفتحة قوي اليومين دول. ما نعمل معايا يا مالك؟ ما تدخلوش السوق خالص. ما نقدرش يا مالك. ليه؟ اتكسرت شوكتة خلاص؟ ده انا الملك يا مواشي، سيبوهولي انا هتصرف معاه. علام تعمير يا مالك. نصحي فين؟ بيلف على المزادات. روح اندهله. خدامك يا مالك. وانتوا غوروا كل واحد يروح يشوف شغله. الو، يا صباح الفل والياسمين، يا صباح الديوك الرومي المكتفة والأنانب المحمرة المكلفة. أنا تحت أمرك، أنت تؤمر أمر. أنا من إيدك الشمال لإيدك اليمين. لا يا شمس الدين، الفار كان أجدع منك. لو كان أجدع مني زي ما سعادتك بتقول ما كنتش خلصت عليه بالسرعة دي. لما عملتك تخلص عليه كنت فاكر إني بعتمد على راجل أجدع منه. نعم طلع على شونك، وشونك تبني يا شمس. قلت لك خش مزاد جناين الإصلاح الزراعي، فشلت وهربت. وجمعية البطاطس
ما قدرتش تصمت، وجمعية الخضار برضه ما عرفتش تسلك معاه. حتى جمعية القصب يا شمس، جمعية القصب قاعد تبص لي قصب في الشمس يا شمس. يا أخي اشرب عصير، اشرب عصير ووفر وقتي ووقتك. خلاص خلاص، أنا هتصرف، أنا هشوف حد غيرك. ما هو الواد المدير بتاع جمعية الخضار متفق مع الواد المدير بتاع جمعية البطاطس، واخدين المسألة جد قوي. أجيلهم كده يجولي كده، تعبني قوي يا سعادة الإمبراطور. أسخرك يا أخي، في طرق كتير وسكة أبو زيد كلها مسالك. إزاي يا سعادة الإمبراطور؟ بليلة بعد عليا في المكتب وهنتكلم، ومن هنا لحد الليل عايزك تفكر يا شمس، ولازم تفكر. حاضر. صباح الخير يا معلم. انت متضايق من الواد الصايع ده؟ يا ريتها جت على الواد الصايع يا نصحي. امال ايه اللي مضايقك يا مالك؟ الامبراطور الكبير بعزق كرامتي، خلاها في الارض. اتبعزقت كرامتك يا ملك. ازاي يا مالك؟ ما هو انا لو كان ورايا رجاله ما كانش اللي حصل ده حصل. حصل ايه بس؟ السوق تمام والاشياء معدن. احنا بنقول كده، لكن الامبراطور مش عاجبه. كل اللي بنعمله ده يبقى حرام. محدش تعبني غير الواد عاطف بتاع جمعيه الخضار والواد سامي بتاع جمعيه البطاطس. عاطف ده حنبالي، والواد سامي وشه عاكر وتلم المدعوس على خيب الراجل. بس في حاجه يا مالك انا شايف انهم مربطين مع زينات مرات الفار. هي اب التاني يالا، حاسس انها بتلعب معاهم لعبه جديده. انت شايف كده؟ كده ونص يا مالك، لكن على مين؟ ده انا نصحي اللي فاهمها وهي طايره. لا مفتح. عيب يا مالك، ده انا نصحي والاجر على الله. مثل غيرك ما وصلت اليك. طب وهتعمل ايه؟ هات بصله دشها له، دس بصله هيكون عليها. رجعت ليه؟ ايوه يا مالك. هاتولي الواد ده على المكتب. حاضر يا مالك. ايوه يعني المعلم الكبير بعت هتكلم وخليك هنا. بس برافو عليك، براوه مليون براوه. خليك هنا وهتطلع الرجاله هنا. طيب ما تتاخرش عليا. مجنونه، ما انتوا عارفينها كلكم. النهارده الكيلو ب5، بكره ب50، ما هي قوطه. ما انت عارف يا مالك احنا بنعتمد عليك في الازمه، واحنا لينا زبايننا بيعتمدوا علينا. وحياه العيش والملح، التلاجات ال5 اللي عندي كلهم فاضيين، مفيش قطايه توحد الله. لكن اوعدك بعد اسبوع ولا 2 اكون مدبر لك الطلبيه اللي انت عايزها. تشكر يا مالك. هو مع عشان السلامه، ماليش بركه الا انت. مع السلامه يا معلم سيد. هذا عمار. نعمين يا مالك. ودالك. نعمين. قول لي اخبار السوق ايه؟ الطماطم شحه في السوق والفلاحين هيتجننوا، مفيش ولا حبايه طماطم توحد الله. اسمع انا، فتح عينك كويس على السوق. عينيا. واي حاجه شحه تبلغني بيها اول باول. عينيا يا مالك. فاهم؟ فاهم يا مالك. خد. يلا. قد ما نعدمها هاخد. اقف عينك. بس عفارم عليك يا ولد. انت منين؟ من سوهاج. من انهي بلد في سوهاج؟ الزوق. الشرقية ولا الغربية؟ شرقية. رجالة ولد رجالة. بس انت طلعت قليل الذوق. كيف؟ لما حد من رجالة الملك يلتقك بالقلم على صدغك تذر له التاني. معاش اللي يضرب رادل ولد رادل. لا مجدع يا ابو البلديات. قول لي بتشتغل ايه؟ بلادنا ولا هنا؟ لا هنا. ولا حاجة. امال جاي هنا تعمل ايه؟ اشتغل.
اشتغل واحوش فلوس واطلع الباسبورت واسافر بلاد بره وابني بيت من الطوب الاحمر واسقفه بالاسمنت المسلح. تضحك ليه؟ بضحك عليك يا عبيط، عشان انت لو عايز باسبورت انا اللي اديهولك. صح؟ ايوه صح، انا اللي هديك الباسبورت وهتشتغل وهتعمل فلوس وهتخش السوق. انت اسمك ايه؟ عبده. اسمع يا عبده، انت هتشتغل معايا، انا هديك الباسبورت وهشغلك وهتعمل فلوس كويسه قوي، بس على شرط تبقى الراجل بتاعي. انا هنا الملك، انا الملك شمس الدين المغربل. يا نصحي. نعم يا ملك. خد عبده وخليه ينقل كل البطاطس اللي في الثلاجات. حاضر، بس البضاعة كتير والعربيات كلها بقى. مالكش دعوة، عبده هيتصرف ويشيل كل حاجة. حاضر يا ملك. يلا يا عبده. اتفضل. يا سلام، لو عندي 5 من ده كنت استغنى عنكم كلكم. ادخل. السلام عليكم يا سعادة الامبراطور. انا مش مبسوط منك يا معلم. ليه كفضل الشر يا سعادة الباشا؟ ما البضاعة شحة في السوق زي ما سعادتك قلت، والسوق السوداء ابتدت تلعلع. مش ده المهم يا معلم. امال ليه المهم يا سعادة الامبراطور؟ لازم المسؤولين يعرفوا ان الجمعيات دي فاشله وانها ما حققتش الغرض اللي انشئت من اجله، وبكده هيلغوها ويقفلوها بالضبه والمفتاح، وده ما يتحققش الا اذا الجمعيات دي خسرت. ولما تخسر اخواننا اللي في الجرارين اللي بيكرهوا القطاع العام وجمعياته هيكتبوا، والمسؤولين هيعرفوا يقوموا يلغوها. واحنا هنخليهم يخسروا ازاي يا سعادة الامبراطور؟ ما هو انت لو كنت بتفهم يا معلم كنت ربطت مع الموظفين. ايوه بس دول كلهم حنبليه وشرفة قوي. شمس الدين اكبر واحد في الجمعيات اللي عندك دي مين؟ واد مستوظف اسمه عاطف سليمان. وعاطف ده بياخد كام في الشهر؟ ايته 100 جنيه، هياخد كام يعني؟ من هنا الواحد يدخل له تشوفه عامل حفلة عيد ميلاد لابنه، عيد جواز مراته، بلاش يا كله. تشوف بيروح الشغل بايه؟ بيركب اتوبيس ولا ترماي؟ لا مؤاخذة مش فاهم يا سعادة الامبراطور. غبي. ما هو لو كان بيروح الشغل بالمواصلات اشتروا يا اخي موتوسيكل، عربية، وهو كله بحسابه يا سي شمس. فهمت ولا لسه؟ اهو دلوقتي فهمت يا سعادة الامبراطور. الحمد لله. كتافي من كتر الشيل. سعبده، انا مش عايزاك تروح السوق تاني. وناكل منين؟ وهي دي شغلة؟ دي حاجة بتهد الحيل. مفيش حد مرتاح. عارفة أنا نفسي في إيه يا عزيزة؟ نفسك في إيه؟ نفسي أجيب وحيد وسكينة وسلطان وكل الرجالة يشتغلوا معايا في السوق، ودول يبقى عزوتي، ناسي. اللي ملوش عزوة هنا بيضيع. عندك حق يا سي عبده. براوة عليك يا نصحى فني، اللي فكرت فيه طلع مظبوط. ولسه ما تشوف يا مالك، والله العظيم اول ما شفت الواد عبده ده قلت الواد ده هينفعنا. على رأيك اهو طور زي ده يشيل عننا حمول كتير. اللي يحب الفلوس يا مالك مستعد يعمل ايها حاجه، يسرق، يقتل، ينهب، يخش اللمان، ما يهموش. تعرف يا نصحى فني؟ نعم. انا عايز الواد عبده ده يبقى زي الخاتم في صباعي. والناس اللي معاه دول عصابه يابا. بقول ايه يا مالك؟ هتقول ايه تاني؟ سورتني، ما كفايه بقى نص. بقول ما تيجي نزورهم نحسسهم انهم بني ادمين، ما احنا شلناهم من رمية الرصيف.
بس مش كتير على الملك يزور مواشي زي دول. لكن تلميذك نصحي بيقول ان احنا نروح له نكسبهم نحطهم في جيبنا. ادي علام. نعمين يا ملك. اسمع انا رايح مشوار مهم قوي. ايوه حد يسال عني طنشه ما عدا الامبراطور. انا مش هشتغل في الخضار النهارده. انا عندي مأموريات، عندي اشغال، عندي بزنس. بالسلامه يا ملك. دنيا غرورة لا بتخلي الراكب راكب ولا الماشي ماشي. خسيس خسيس منك له زمن اخضر خلى السفلة يتحكموا في الخلق. دنيا غرورة. الشاي يا عزيز نظيفه تسلم ايدك. والله السترة حلوة يا ولاد. اي والله. يا ما كان نفسي كده نبقى في البيوت والحتت المقفولة. يعني امال ايه؟ عقبال ما نبنيها بالطوب والرمل وتبقى بيوت بحق وحقيقي ان شاء الله. ده بيوت عظيم. دي هتبقى غاليه ومحدش هيلاقيها. بقى انا مبسوط جدا والله ان انا لقيت حته تساوينا كلنا ونبقى مع بعض كده. الحمد لله. بركاتك يا عم عبده. الله يخليك. بس انا بقول ايه؟ قول يا اخويا قول. بقول يعني الايد البطاله نكشه. ها ولازم نشتغل يعني كلنا كده نفكر. انت يا عم وحيد ما عادش بيجي لك التمثيل ده. هو عم اسماعيل باشا مات ولا ايه؟ يعني احنا بنقول يعني نحط ايدينا في ايدين بعض وننزل السوق نشتغل يعني. وماله يا اخويا نشتغل وماله. بس هنجيب الفلوس منين؟ ايوه صحيح. الفلوس موجوده يا عبدو. انا اهلا وسهلا يا اهلا. ازيك يا معلم؟ ازيك يا عبدو؟ يا الف بركه. صب شاي يا سكينه تاني. اهلا وسهلا. اتفضل. انا تحت امرك. الشاي جاهز اهو. تسلم ايدك. اهلا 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 يا معلم اهلا. قلنا المالك يا واد هديه. انت مالك مش عايز تقتنع بالحكايه دي ليه؟ مقتنع يا معلم ازاي بقى؟ ده مقتنع ونص يا مالك. قلت ايه يا عبده؟ ايوه في ايه حصل؟ ايوه انا زي ما قال وحيد كده. في ايه؟ يا نصحي. نعم يا مالك. شوف بقى انا عايزك من بكره تاخد كل الرجاله اللي هنا وتاخد كمان الستات اللي معاهم وتنزل على الجمعيات تشطبوا على كل الخضار اللي فيها وبعد ما ياخدوهم تشتريه منهم وهو كله بثوابه. حاضر يا مالك. ايه شغلانه حلوه دي يا معلم. يوم ما قلنا المالك يا واد هديه. ايوه الله. ايوه حاضر ان شاء الله ان شاء الله. بقول لك يا عبد انا عايزك في كلمتين صغيرين. ايوه شوف الشغلانه دي صح ولا لا؟ يلا ربنا يفتحها عليك يا اخوي. اتفضل. خير يا معلم. ما قلنا المالك يا واد هديه. ايوه حاضر ان شاء الله. ايه اسمع انا دلوقتي هاخدك معاه مشوار صغير تفتح عينك كويس لكل اللي بيحصل فيه. انت فيك مخ تفكر؟ ايوه فيه. ده انا مولود بيه. حلو. يلا يا نصر. المعلم شمس الدين. غريبا ان المعلم شمس الدين يزورك في بيتك. ابدا. تسمح لي ادخل؟ اتفضل يا معلم، انت هنا في بيتي. اتفضل. تعالى يا عبد. خد دي عشان تبر بيه ولاد كله من خيرك. اتفضل يا معلم. يا صلاة النبي. اتفضل. ما ده معقول يا عاطف بيه ويبقى عندك عيد ميلاد حلو قوي كده وما نتعزمش احنا فيه. هو مش عيد ميلاد بالمعنى المعروف يا معلم، دول شويه عيال احتفلوا بيه كده وخلاص. طب ولا مؤاخذة فين العريس عشان نقول له كل سنة وانت طيب؟ موجود. يا حسام. حسام. اهلا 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 يا حسام. بسم الله ما شاء الله. ان شاء الله عقبال 100 سنة يا حبيبي. خد دول عشانك. ايه دول يا معلم؟ ده لا مؤاخذة اصل احنا ناس بلدي ما نعرفش بحكاية الهدايا دي، فانا قلت يعني اديهم له والمدام تشتري له هدية بمعرفتها. رجع فلوسك في جيبك يا معلم. ازاي الكلام ده؟ دي هدية لا يمكن ترجع. انا قلت هترجع يا معلم. ده النبي قبل الهدية. وانا مش نبي يا معلم، انا بني ادم مش معصوم من الخطأ. ما تكونش يا معلم فاهم اننا هنبيع لكم الجمعيات. لا يا معلم لا. ايه ده؟ ادي عبده خد القفص هاد واسبقني على تحت. على الصلاه مش وش نعم. اللهم صل على عاطف. حد يجي له 1000 جنيه من بابا وماما يردهم؟ قصدك ايه؟ الراجل اداهم للولد هديه، ازاي ترجعهم؟ هديه للولد؟ هديه، كنا بيجيبنا بيهم يا اخي الفيديو. يا سلام، عايزين ابيع شرفي في فيديو؟ ده احنا تمنا غالي قوي يا هانم، محدش هيقدر عليه. لا ده
احنا هنفضل وهنستمر مهما حاولوا. ايه مالك يا معلم؟ الشر بره وبعيد. بقى بعد 10 سنين جواز برضه معلم؟ يبقى له حق الواد الحمار اللي اسمه عبده لما يقول لي يا معلم. انا الملك يا صفيه. طب يا اخويا روق يا ملك. تعال اقعد يا ملك. خد يا اخويا. ها قول لي بقى مالك يا ملك؟ الواد المستوزر بتاع الجمعيه ده عامل لي حنبالي وطالع فيها ومش عايز يقبل الهديه. انا عارف بيجيبوا لنا البلاوي دي منين. هو لازم يعمل حنبالي يا مالك ولازم يعمل شريف كمان. هلا قول لي يا مالك، هو مش كل مالك برضه بيبقى له حاشيه؟ يا مؤاخذه يعني ايه؟ مش فاهم. حاشيه يا مالك يعني ناس حواليه يخدموه. ما انت اصل عيبك يا مالك انك ما بتحبش تشركني في شغلك. يا عيب الشوم بقى مرات الملك تشتغل. وماله يا اخويا؟ طب جربني كده، جربني يا مالك. اما كنت اخلي لك الواد بتاع الجمعيه ده يجيب لك مفاتيحها لغايه عندك ما بقاش انا صفيه. ايوه بس ما بسش يا مالك. جرب وانت تشوف. انا هروح له واخليه يجيلك ويبقى زي الخاتم في صباعك. لكن يا ما ناكلش يا اخويا، ده انا صفصف يا مالك. لو عرفت اطوي الواد بتاع الجمعيه ده تحت باطي كان الامبراطور يرضى علينا ونتنغنغ والمكاسب تكتر وبدل العماره يبقوا 7 عمارات. هيحصل يا معلم، هيحصل وهيرضى عليك الامبراطور وهتبقى فلال يا معلم. تاني معلم؟ ما قلنا الملك. خلاص يا اخويا يا ملك قلبي انت. يا روح قلبي الملك. اهلا وسهلا يا سعاده البيه، خطوه عزيزه. انا عتريس. قهوه ولا شاي يا سعاده البيه؟ لا شاي ولا قهوه يا معلم. انا جاي لك في موضوع صغير خالص. ايه الحكايه؟ انا شايف السوق السوداء شغاله اليومين دول على كيفها قوي. يا سعاده البيه احنا لا بنشتغل في سوق سودا ولا سوق كحلي، احنا ناس نضاف بنشتغل على ميه بيضاء. عامه انا بحذرك يا معلم وانت حر وهنتقابل بعد كده ان شاء الله يا سعاده البيه. مع الف سلامه. انا عتريس. ده عامل وحاضر وخدامك يا ملك. اسمع انا ايه؟ ال50 طن طماطم مش عايزك تبين منهم ولا حبايه، فاهم؟ أيوة. انا عايز كيلو الطماطم يبقى ب2 جنيه. خدامك يا ملك، انت تؤمر واحنا ننفذ. شوف شغلك. حاضر. خلي الجمعيات التعاونيه تنفعهم. اسمع يا عبد. ايه يا معلم؟ قلت لك قول لي يا مالك. اقول نفسي تبقى دراع اليمين. ابدا وتسمع كلامي. اسمع. لو قلت لك ارمي نفسك في البحر ارمي. اطلع السما. اطلع. اقتل. لا الا القتل. ليه؟ ما اقدرش عليه. ده انت لو جربته مره واحده مش سلامة كان بعين واحد. قوم يا ولد الفطوس. قوم. ايوه. فين؟ سلامتك يا اسمك ايه؟ عبده يا معلم. سلامتك يا سعد. انا مش ممكن انسالك ابدا انك في يوم من الايام حميد جوز المعلم. ده واجب يا معلم، الرجاله عادنا كده. تعال يا سعد. لا معلش سامحين، اصل وقتي على عزيزه وزمانها قلقانه. عزيزه ده العادي. عزيزه مرض. لو انت متجوز. طيب يا سعادته. مالك قلقانه ليه؟ عفاري
عفارم عليك يا بالجدع. ايه هو ده؟ انت هتقعدي تفكري فيه وفي اللي عمله لحد امتى؟ دول 3 يا معلم، 3 هجموا عليك وجريوا منه. ده لولا هو يا معلم كان زمانك رحت في شربة ميه. ليه؟ هو انا خير يا عصفيه؟ ده انا برضه الملك. يا اخويا انا ما قلتش حاجه، صحيح انت الملك لكن هو برضه جدع. انت يا معلم فيك عيب خطير. ايه هو؟ ان انت ما تحبش حد يبقى صاحب فضل عليك. الله، قول لي يا معلم، هو الجدع ده اسمه ايه؟ قولي الحمار ده اسمه ايه؟ اهو حمار من ضمن الاحمده، هيعيش حمار ويموت حمار. ما تهدي يا اختي، الغايب حجته معاك. اتاخر قوي عليا. يوه مش عارفه راح فين ده. يا خرابي. ما تقلقيش يا اختي، ما تقلقيش ما تقلقيش. ساعدوني الاقيه فين. يا حول الله يا رب. انت فين دلوقتي يا سعادته؟ سعادته كنت فين يا سعادته؟ مالك؟ لا ما تخافيش يا عزيزه، ماليش خير. ما بينهاش خير ابدا يا سعادته. الله ليه؟ لا انا مش مطمنه. شكلك كده ما يطمنش. إيه؟ انا حاسه ان في حاجه حصلت يا سعادته. لا ما تخافيش يا عزيزه. سعادته عشان خاطري يا سعادته، انا عايزاك، انا محتاجاك عشاني وعشان اللي بطني ده. ايوه انا بخير كويس يعني، ما فيش حاجه. انا زلطه، انا مش هفي يعني، انا زلطه. انا خلاص بقيت صقر، من هنا ورايح بقيت صقر عشان ما ياكلنيش الحمام. خطيتنا عليك يا عم عبده، كنت فين؟ هقول لكم بعدين. المهم دلوقتي بقول ايه يا اخوانا؟ بقول ايه يا عم وحيد؟ احنا ننزل السوق ونقف جنب المعلم شمس الدين ونساعده. ايوه ننزل نشتغل. الراجل ده يا اخوانا له اعداء كتير قوي، وعشان كمان يبقى لنا مكان في السوق. ايوه مين؟ انا جايه اهو. مسرور. يا اهلا وسهلا يا الف مرحبا. يا سلام. اهلا وسهلا، يا اسمك ايه؟ انا اسمي عبده يا معلم. يا يقطعني يا قطيع، دايما اسمك يروح من على طرف لساني. معلم موجود؟ ايوه يا اخويا موجود، فوق على السطوح اطلع له. يطلع له يعني الواحد يروح له ازاي يعني؟ يا اختي من عندي كده اهو، الباب اهو. ممكن نهد الحيطه دي عشان نفتح. يلا خفيف، يا اسمك ايه؟ وانت سهل. بقول اسمي عبده. فوق. ايوه فوق، اتفضل، اهو الدنيا واسعه اهي. فوق زنقه او تحت زنقه برضه، كل حته. اللي حصل ده غلط يا عبده. انا حشت عنك يا معلم، دول كانوا عايزين يقتلوك. انا ما بتكلمش على اللي حصل ليله امبارح. امال هتتكلم على ايه؟ انا بتكلم على جماعتك. مالها عزيزه؟ حصل حاجه؟ يا ده انا جبت سيره عزيزه. انا مش قصدي الجماعه مرتك عزيزه زي ما بتقولوها في البلد، لا انا قصدي الجماعه اللي انت جايبهم معاك. انا مش عايز الرجاله كل واحد يعمل فرش ويبيع خضار، لا انا عايزهم في حاجه تاني. عايزهم يروحوا الجمعيات يشطبوا على الخضار ابو تسعيره ويجيبوه لنا احنا نشتريه. بعد ما يخلص ابو تسعيره اللي في الجمعيات نطلع احنا اللي في الثلاجات. لا افهم كمان، افهم ان شاء الله موت. هتفهم يا عبد، بعدين هتفهم. المهم دلوقتي تقول لرجالتك يعملوا اللي قلت لك عليه. يلا توكل على الله، خد رجالتك وقول لهم كده. السلام عليكم. عبده، ايه يا معلم؟ اذا كنت عاوز تبني بيت بالطوب الاحمر والاسمنت المسلح زي ما بتقول، تبقى تكتم على الكلام اللي قلته لك ده وتحطه حلقه في ودنك وما تجيبش سيرته حتى لمرتك عزيزه. فاهم؟ فاهم يا معلم. لو كنت تقول لي يا ملك كنت ساعتها افهم انك بقيت راجل من رجالتي بصحيح. واد يا نصحي، انت يا واد؟ نعم يا معلمه.
معلم فين يا واد؟ راح المخزن وجاي يا معلمه. طب روح اعمل لي فنجان قهوه بسرعه. حاضر. ولا اقول لك؟ نعم. انده لي الواد عبده. حاضر. اهو. يا نصح انا كنت جاي لك عشان انت فين يا اسمك ايه؟ اقول لك عبده انا. يو يقطعني دايما يا اخويا اسمك يروح من بالي. بقول لك ايه يا اقول لك عبده يا معلم، اضرب نفسي اموت نفسي ولا اجيب يافطه اكتب عليها اسمي عبده. شربات يا سي عبده. الله يخليك. قولي يا سي عبده، انت ما بتجينيش البيت ليه يا اخويا؟ بيت كيف يعني؟ عشان تقضي لي طلباتي. انت مش بتشتغل عند المعلم يا الدلعادي، تبقى بتشتغل عندي يا عمر ايه يا معلم؟ بقول لك عبده. شربات يا عبده. القهوه يا معلمه. اشربها انت يا اخويا. بقول لك ايه، انا مروحه، لما يجي المعلم قول له ان انا جيت ويبقى يحصلني على البيت. يلا هات شربك. ايه تشطر عليا؟ تتبول لما يلهفك. هات القهوه. سيب القهوه. مش انت جبت القهوه؟ يبقى غيرك يشربها. الرجاله الجداد اللي انت جبتهم هددوا الجمعيات والموظفين اعصابها تعبت. المهم لازم يخلصوا على البضاعه اول باول، وانت عليك تخزن اول باول. انا اللي يهمني ان احنا نخلق سوق سودا والبضاعه تشح، وبكده هتخسر وهتضطر الحكومه انها تلغي الجمعيات التعاونيه، وده هيبقى مكسب لنا يا شمس. لا مؤاخذة، يعني ايه؟ انا مش فاهم يا سعاده الامبراطور. لا معلش، ده كلام كبير عليك، مش لازم تفهمه، مش لازم تفكر يا شمس، انت عليك تنفذه بس، لانك لو فكرت هيبقى خطر عليك وعلينا. انا اول ما شفتك قلبي ارتاح لك يا عبد. قلت الواد ده باين عليه راجل مجدع وشهم. حكيم انا احب الراجل اللي عنده كرامه. انا صراحه معلم، الواحد من غير كرامه ما يبقالوش لازمه. بس نفسي ارتاح يا عبد واطمن لك. وانت لغايه دلوقتي يا معلم ما اطمنتش من ناحيتي؟ بصراحه يا ولد العم لا. كيف؟ بعد كل اللي عملته تقول لا؟ تعرف انا هطمن لك امتى؟ لما تقول لي يا ملك. ودي تفرق في لا دي تفرق كتير قوي. تعرف ساعه ما تقول لي يا ملك احس انك بقيت من رجالتي، احس انك بقيت مخلص ليا، احس انك بقيت حته من شمس الدين المغربل. السلام عليكم يا عاطف بيه. خطوة عزيزة يا معلم. يا اخويا يعز مقدارك، انا من زمان عايزه ازورك يا بيه، لكن كنت مشغوله قوي. قلت في عقلي يا بنتي يا صفيه لازم تروحي تزوري عاطف بيه. خير. طبعا خير يا اخويا، امال يعني هيكون شر؟ دي هديه بسيطه، اصل احنا ناس نعرف الاصول برضه. اتفضلي رجعي هديتك، قولوا لي انك في مكتبي كنت اتصرفت معاك تصرف تاني. مع السلامة. ومالك حنبالي قوي كده ليه؟ طيب بكره نتقابل يا عاطف بيه. مع السلامة يا معلمة. ده شغل ناس كبار على تقيل قوي. رايح فين يا عبده يا معلم؟ يقطعني دايما يا اخويا اسمك يروح من بالي. استنى يا عبده عشان عايزاك. خير يا معلم؟ ايه؟ عاوزه منه حاجه صفيه؟ يوم انت عارف يا معلم ان انا النهارده رايحه السوق عشان اقضي شويه طلبات، وعايزه حد يجي معايا عشان يحرسني وياخد باله مني. لا انا ما اعرفش حاجه في مصر يا اختي هوريك. يعني انا ما بشوفش بس يعني. بس ايه؟ قلت لك هتيجي معايا عشان تحرسني من عيونه اللي يسوى واللي ما يسواش، ولا ايه يا معلم؟ امال الواد قاسم السواق راح فين؟ انا هاخد العربيه الصغيره واسوقها وهو هيقعد جنبي. كيف جنبي؟ اقعد جنب حرمه الناس يقولوا عليا ايه؟ انت تسوقي وانا اركب فوق. يا دي انت، دي مش حرمه، دي المعلمه صفيه. اسمع كلامها وروح معاه وزي ما تقولك يعني. يلا يا عبد. يلا يا واد يا عبده. بالاذن يا معلم. مع السلامه يا معلمه صفيه. انا مش بركب، انا هجري وراكي وانت تسوقي. نصحي. نعم. زود الشارع يا نصحي. احنا هنلم البضاعه اللي في السوق كلها يا ملك ونبيعها بالسعر اللي احنا عايزينه. حلو كده.
قابلته، لا شفته. يا شماتة العدو فيك يا عزيزة. قابلته ليه؟ شفته ليه؟ مين اللي قابلتيه وشفتيه؟ مين؟ أنا كنت جاية عشان حاجة تانية خالص. أنا ما كنتش جاية عشان أحب وأتجوز وأخلف، لا. ايه الكلام اللي هتقوليه ده يا عزيزة؟ يا خيبتك يا عزيزة، بقول الحقيقة يا سعادته. حقيقة ايه؟ هو اللي أنت عملته النهاردة ده مش الحقيقة؟ أنا شفتك بعينيا دول وأنت ركبت معاها العربية، وشفتك وأنت نازل منها، ركبت حاجة ونزلت حاجة تانية. ايه ده؟ ايه اللي ركبت حاجة ونزلت حاجة تانية؟ فزورة دي ولا ايه؟ يعني ايه؟ ركبت عبد ونزلت وائل؟ ايه؟ لا، أنا قلبي حاسس، كان حاسس من زمان إن في حاجات كتير قوي هتتغير. ايه ده؟ اسمع يا سي عبده، أنا مش عايزة أقف في طريقك، أنت من سكة وأنا من سكة. اسكتي يا عزيزة، اسكتي. اسكتي، ما تخليش الشيطان يملى مخك، اسكتي. اسكتي يا عزيزة بقى، اسكتي. ده الضفر منك ب100 واحدة زي صفية. يا سلام. ايوه، مش عبده اللي يركب حاجة وينزل حاجة تانية. ده أنا بس بسال شغلي، لكن يوم ما تتحكم فيا حرمة ما بقاش عبده من الأصل. ايه لفشوا كل التجار اللي في السوق. ايوه كل التجار. طب ليه ما خدوكش معاهم يعني؟ لا أنا مش منهم، أنا راجل شريف، إنما هم سوق سودة. ايوه أنا كنت تاجر كبير كبير. اهلا يا حامد، اهلا. أهلا وسهلا سيادة الإمبراطور. اتفضل. يزيد فضلك. يا اخوان السوق. تمام التمام. لا مش تمام. ليه؟ حصوليه كفل الشر. يا حامد انت كسلان شويه، والواجب بتاعي لازم يبقى نشط. أنا مظبوط يا سيادة الإمبراطور. عايزك تنزل السوق وتلم الخضار اللي فيه، كوسه، بطاطس، لوبيا، فاصوليا. وبعدين؟ نحطها في الثلاجات. وبعد ما نحطها في الثلاجات نبيعها يا حامد. سوق سودة. لا أنا ما أحبش السوق السوداء ولا أحب ألعب فيها. أنا ما قلتش كده يا حامد. أنا عايزك تنزل المزادات تشتري، وأنا وراك من 100,000 لمليون. قمار يعني؟ أنا لا أحب القمار ولا أحب ألعب. وتسميها قمار ليه؟ دي لعبة هتخليك فوق قوي، وأنا أحب الراجل بتاعي فوق. أفكر. لا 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 أنا مش عايزك تفكر، أنا عايزك تنزل السوق وتشتري زي ما قلت لك. عايز أسمع عنك أخبار زين يا حامد. مليح مليح. ايه الاخبار يا عمار؟ انا عايزها عالي العال. عالي العال يا سعاده الباشا الامبراطور، والفلاحين مش هيوردوا الخضار للجمعيه. اهو كده كويس قوي. شوف بقى، انا عايزك تلم البضاعه اللي موجوده في السوق كلها وتبيعها لحامد. وباقي التجار يا سعاده الباشا الامبراطور. مفيش حاجه اسمها تجار، تبيعها لحامد يعني تبيعها لحامد، مفهوم؟ مفهوم يا سعاده الباشا الامبراطور، ابيعها لحامد يعني ابيعها لحامد. المعلم عندك؟ ايه مش موجود؟ ليه راح فين؟ راح للامبراطور. طب اسمع يا واد، الواد اللي اسمه عبده يا معلمه. ايوه هو يا واد عبده، ابعتهولي. حاضر، مع السلامه. يا عبده عبده. ايه يا عبده. ايه وانا قدامك اهو. ايه المعلمه صفيه عايزاك تروح لها حالا. تروح لها فين؟ الله، تروح لها فين؟ ايه البيت؟ انا ما اروحش بيوت حد. ولا بيت المعلم ولا بيت المعلم. ما يبقاش مخك تخين. المعلمه صفيه تقدر عليك وعليا وعلى المعلم نفسه. انا ما اروحش انا. روح يا اخويا ولد الشيطان، روح يا عبد، روح الله يقويك، وتيجي بسرعه قبل المعلم ما يسال عليك. ايوه بس ما باتش ولا حاجه، روح يا عبد، روح الله يقويك. انت محمود ايه ليه؟ الشيطان. وانت اللي عايزني ولا هي اللي هي اللي عايزاك. وايدي انت لابس ايه؟ روح بنتك عليه، روح اخويا. عبده تعالى يا عبده، واقف كده ليه؟ كنت فاكر حضرتك تحت. تعالى يا عبده.
ايوه اقعد اقعد يا عبد. ازيك يا عبد؟ الله يسلم. خد اشرب. ايه ده فسجيه؟ لا مش فسقية يا اخويا، دي شيشة. ايه جوزه جوزه مدندشه. اشرب ايه اشرب يا عبد. تعرف يا عبدو، من اول يوم شفتك فيه لما ضربت الناس قدام المعلم حبيتك، اتجننت عليك، قلت ان ده الراجل اللي يستاهل صفية. يستاهل صفية؟ المعلم شمس الدين. يقطيع يا اخويا، ما تفكرنيش بيه. ليه يا معلم؟ انا وحش، ما بيحبش الا نفسه وبس يا عبد. انا عايزه راجل يحبني واحب. تعرف يا عبدو، لو حبتني هخليك اكبر تاجر في سوق الخضار. اوعى تكوني بتجسينا يا معلمه، انا خايف لا يكون ده ملعوب. انا لو النبي يا عبدو، انا حسبت لك ان ده مش ملعوب، واني بحبك يا عبدو. هو في ايه؟ قوم. اهو الدنيا نور وحلوه اهي، خايف من ايه بقى؟ تعالى يا عبدو تعالى. بلاش كده. ايه؟ الواد عبدو الكلب اتهجم عليا، ضربني ولما صرخت جري. انا عايزك تقتله، عايزك تخلص عليه. هي حصلت تتف في الطبق اللي بتاكل فيه يا كلب. حصلش يا معلم، حصلش. يعني المعلمه صفيه كدابه؟ ايوه كدابه. عايزنا نعمل ايه يا معلم؟ ايه هو؟ ده كلب ولا يسوى؟ زي ما حاول يعمل مع مراتي، انا هخلي الكلاب بتوعي ينهشوا لحم مراته. لا يا عزيزه ملهاش دعوه، ملهاش دعوه يا عزيزه. وقدامك يا ابو الزوج، يا اللي بلدكوا اسمها الزوج، الشرقيه ولا الغربيه؟ شرقيه يا شمس الدين. الملك يا كلب، هاتولي مرات الكلب ده، هاتولي يا عزيزه حالا. يا وحيد اجلس يا وحيد. يا عاشور يا سلطان، تعالى يا واد يا نص. الحقوني يا رجاله، الحقوني. ايه يا سكينه؟ رجاله المعلم شمس الدين خدوا عزيزه وعينيهم كلها شر. خايفه يعملوا فيها حاجه، واذا عبده مش هنا. لا طمني مالكيش دعوه، انا هروح اجيب لكم الاخبار حالا. وانا هاجي معاه. يلا يا بيه. يلا يا بنت. بسرعه يا رجاله بسرعه اجي. شمس الدين واقع والظالم ليه يوم.
انا خفيت، انا خفيت. رحمتك يا رب، قدرتك يا رب، رحمتك يا رب، قدرتك يا رب. والفلاحين مرتاحه لشغلها معانا. حلو جو. مالك؟ سلام عليكم، عايزك في كلمتين يا مالك. ايه مالك دي؟ جبتها منين مالك دي؟ أنا مش مالك، الملك لله وحده يابا. خلاص ما تزعلش يا معلم. ولا معلم، انا اسمي عبده السوهاجي وبس. خلاص مردود يا عم عبده، مردود الغلط يا عم عبده. ايه في ايه؟ عايزك في كلمتين. قول الكلمتين، لا المعلم حامد غريب ولا المعلمه زينات غريب. دول كلمتين سر. اسمعهم منه يا عبد. ايوه مش هتخسر حاجه. ما هو ده الجماط يمكن يكون عنده اخبار جديده، يشتغل على كل لون. جون هتقول ايه؟ البطاطس شحه في السوق، الجمعيه عايزه تشتريها بالتسعيره والفلاحين مش عايزين يوردوا البضاعه. نعرف ناس عندهم 200 طن بطاطس هتشح والسعر هيعلى. يعني ايه؟ اسرق الناس؟ امص دم الناس الفقراء؟ لا ما بحبش انا الكلام ده، ولا عايز اشتغل في السوق السوداء، والسوق السوداء دي لو راجل هقتله. خلاص وامشي من قدامي لحسن اخرج. خلاص اخرج امشي. يسلم فمك يا معلمه. ما عايزش سوق سوداء. عفارم عليك. بقول ايه، احنا هنشتري البطاطس ونبيعها في السوق السوداء؟ لا، هنشتريها ونطرحها بالتسعيره، بكده نقضي على التجار اللي هيشتغلوا في السوق السوداء. واني فلوسي تحت امرك يا معلم عبد. اذا كان كده يبقى مليح، اشتروا البطاطس نزلوها على السوق، خلي الناس تاكل، ما اعملش زي شمس الدين. ما اعرفش انا. لا ما اعرفش. ايه مع السلامه. ايه مين راغب ده؟ مين راغب ده يا حمد؟ حد ما يعرفش راغب؟ ده هو سوق الخضار. يعني ايه؟ يعني هو اللي بيحرك الناس هنا. ايوه يا ابني، الناس لعبه في ايديه زي الشطرنج تمام. ايه الشطرنج ده؟ كوره من ضمن الكور ولا ايه؟ انا مش فاهم حاجه يا عامد. لا يا عبدو يا ابني، ما هو لازم تفهم كل حاجه. يا ده عايزني اروح له النهارده. لا ما تروحش. أنا بقى مش معاك يا معلمة. أنا رأيي إنه يروح يشوف بنفسه ويسمع بودانه. لازم يعرف راغب ده بيفكر في إيه، ولازم كمان نعرف شمس الدين هربان فين. ما هو البوليس بيدور عليه. بس في حساب بينا وبينه ولازم إحنا اللي نخلصه. راغب ده خطير يا حامد، وأنا خايفة على المعلم عبده منه. لا ما تخافيش على المعلم عبده. معلم عبده أصيل وابن ناس. يعني ايه؟ يعني من رأيي إنه يروح الراغب. وانا مع المعلم حامد. يعني اروح ولا ما اروحش؟ ايوه تروح يا عبده، بس على شرط لازم تفهم كل كلمه يقولها لك. اهلا بالمعلم عبده. اتفضل معلم عبده. اتفضل. اهلا وسهلا. سيجاره؟ لا انا مش نجار، ده انا المعلم عبده اللي في سوق الخضار. عارف انك معلم، قصدي يعني بتدخن؟ لا متشكر، انا جايه مع السلامه. عظيم. شوف يا معلم عبده، انا عايزك تبقى الراجل بتاعي. يعني ايه يعني؟ هتشتريني من سوق الخضار ولا ايه؟ مش فاهم انا. ناس كتير بتقول ان انا سوق الخضار، بصوبعي ده اقدر اهز الاسعار. السعر يطلع، السعر ينزل. في خضار، مفيش خضار. من المكتب ده ممكن تلاقي الخضار وبرضه ممكن ما تلاقيهوش. لا مش فاهم حاجه واصل. انا احب الراجل بتاعي يبقى جدع سبع. يا ماني سالم، عمري ما كنت اهبل ولا طيب اهبل ولا جرودي. مش قلت لك هنتفاهم؟ ايوه هنتفاهم في ايه يا مالك؟ ما تستعجلش، ما انا هقول لك اهو. قول. شوف يا سيدي، في حاجات اساسيه في الراجل بتاعي لازم يعملها. ايه؟ تسيطر على السوق. مانك سيطر؟ يقدر حد يفتح خشمه؟ وعلشان نسيطر لازم نقضي على الجمعيات التعاونيه، جمعيه الخضار وجمعيه البطاطس وغيره. لكن دي بتساعد الناس الغلابه عشان يعيشوا. انا مش عايز الناس يعيشوا. ليه عايز تموتهم؟ لمصلحتنا. ايوه بس دي حرام.
اللي زينا مش لازم يحط في دماغه مسألة الحلال والحرام، اللي زينا لازم ينسى قلبه ويفكر بعقله بس. قلت ايه؟ قلت لا اله الا الله. ونعم بالله. ما بلاش الدروشه دي يا معلم عبده، قول لي قلت ايه؟ هفكر. فكر. قدامك 24 ساعة بس ورد عليا. يا معلم عبده. ايه يا عزيزي؟ وحيد وسلطان واقفين يشتروا خضار الجمعيه. تاني ودوه فين؟ مش عارفه يا معلم. حلوة قوي، الشغل ابتدى يا معلم عبده. اهو دي اللي كنت خايف منه. هتعمل ايه يا معلم عبده؟ سيبهم عليا. عشمي شافك. لسه هربان من البوليس؟ لسه يا سعادة الامبراطور، وانا جاي لك عشان تحميني. انا احمي واحد زيك؟ سعادة الامبراطور، ما انا اتورطت وما كنتش فاكر انها هتوصل لكده. يا ما قلت لك تفكر بعقلك وبلاش تفكر بقلبك، ما اسمعش كلام واديك اتورطت. معلش يا سعادة الامبراطور، ما انا جاي دلوقتي عشان تساعدني. شوف يا شمس، انا ما اقدرش اعمل لك حاجة. انت فكر وتصرف، بس اوعى تعمل اي حاجة من غير ما اقول لك، مفهوم؟ حاضر يا سعادة الامبراطور. مع السلامة. لسه بفكر. ايه اللي هتقوله يا عزيزه ده؟ هي بتقول ايه عزيزه يا معلم؟ لا معلم ولا جطران. قول يا عزيزه، قلت لي ايه دلوقتي؟ قلت بيشتروا الخضار من الجمعيه وبيبيعوه لتجار الجمله. اصل ما اني لا يا اخويا، انا ما عملتش حاجه. اصل يا وحيد. انا انت لا حصل بقى. ايوه حصل. ايوه حصل. طب ليه الطمع ده؟ هو انا مش عايزكم تستفيدوا بس مش على حساب الناس. الخضار اللي في الجمعيه ده بتاع الناس الفقراء، واللي يجي على الفقراء ما يكسبش. وانتم وينهم؟ ولا نسيتوا ولا ايه؟ عندك حق يا معلم. هو ده الكلام الزين. اشتروا الخضار ليه؟ تودوه فين؟ فين الواد سلطان؟ مرضاش يجي يا معلم. انا هعرف اجيبه. تعال يا محمد تشوف ايه اللي بيحصل ده. الله. ايه اللي هتعمله دي يا سلطان؟ تشتغل يا معلم فيها حاجه دي؟ لا ما فيهاش، بس احنا اتفقنا ان مفيش حاجه تطلع من الجمعيه، لان ده بتاع الناس الغلابه. مين اتفق معانا؟ انا في حل من الاتفاق ده. حل ايه يا ولد؟ ده تحل وسطك. ده يحصل يا عم وحيد ده؟ طبعا لا ما يحصلش. يحصل ده يا رجاله؟ لا ما يحصلش. انا حاضر اشتغل زي ما انا عايز. الحاجات دي هترجع الجمعيه تاني. لا هتروح الثلاجات بقى. هتروح ايه؟ الثلاجات. الو، مستشفى راضي الفرج، عايزين دكتور حالا في مساكن الصفيح. الارض الحجر بتاعت راغب باشا. حطيها هنا يا اختي، حطيها هنا بسرعه. انتهك بالسلامه. ادعي لها يا اختي، ادعي لها. يدها جدعاني يا حبيبتي، جدعاني. ربنا ينتعك بالسلامه يا رب. اقف جنبيها يا رب. معلم عبده. ايه يا معلم عبده، ايه الوكاله بتتحرق. ايه ده؟ قومي بالسلامه ان شاء الله. مجبوره يا اختي.
أنا اللي قتلته، أنا اللي قتلته، قتلته، أنا اللي قتلته، قتلته. الرب ملعونة ملعونة. أنا خلاص تعبت. كل حاجة هنا كذب في كذب. الباسبورت كذب والمعلمة كذب. كل الناس كذابين، كلهم كذابين. عندك حق يا سي عبده، حتى الثروة القتل وهم وكذب. كله كذب. أنا كرهت كل حاجة. خدي الهدوم بتاعتك. أنا خلاص أنا راجع بلدنا. أنا هعوضك على كل حاجة يا سي عبد، هديك 200,000 وخليك المعلم. 300,000. نص مليون. لا نص مليون. لا يا سي عبد. طز ملايين الدنيا كلها. لا أنا خلاص، أنا قررت خلاص أرجع بلدنا. في بلدنا ناس وهنيه ناس تانية. أنا خلاص أنا لا أحب القتل ولا العنف ولا أحب الكذب. ومن ساب داره تقل مقداره. لا إله إلا الله. لازم نرجع بلدنا تاني. هنا لا قدرت تاخد الفيزا ولا ابن البيت بالطوب الأحمر. ولا أنا قدرت أقتل همام وتمام وعتمان اللي نزلت مصر مخصوص علشان. انسي يا عزيزة، احنا بقينا 3 مش 2. اللي عايزينه مش مهم، لكن ده الولد. هات الولد. يا عزيزة